السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. المشاهدين كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بصحه جيده وتكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا معايا الفيديو ديال اليوم. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله عاوتاني درنا واحد الخريجه انا وصحاباتي. هانتوما حنا دابا غاديين خارجين وغادا نسيروا لكم معنا هاد البلايصه. هذه هي فيها محطه استراحه، فيها القهاوي ديال الشوا وداك الشيء، ها هما الكيران. ودابا غادا نمشيو للطبيعه وانتم معنا كتسراو معنا. هانتوما ها هو هاد الطويزين، هذا ديكور، دايرين هاد الطويزين هنا ديكور. هانتوما كيبان المنظر زوين، هانتوما كما كتشوفوا داكشي كيبان زوين ما شاء الله. المنظر زوين والطبيعه زوينه. كما قلت لكم في بوق نادال عاوتاني هذا الفيديو وحنا غاديين وانتم كتساراو معنا. هانتوما كما كتشوفوا ها هي الطبيعه، حنا غاديين. يلا هم معنا، مرحبا بكم. دابا صحاباتي راه سابقيني وانا تابعاهم حيت كنفيلمي. هانتوما ما شاء الله المنظر زوين بزاف، طبيعه زوينه. سلام، قول لهم لاباس؟ لاباس بخير. بخير. قول لهم حنا كنتساراو. يلا ومعنا. شوف فيا، شوف هنا، قول لهم يلا ومعنا. سلام. هدري يلا هدروا. السلام عليكم. دابا غادي تساروا معنا السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هدري بزاف. السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. اليوم غنوريكم الطبيعه ديالنا وغنوريكم الخرجه ديالنا بحال ديال ديك النهار. ايمن انا كنتمنى تكون احسن من الاخرى ان شاء الله. يلا وريو. اشنو كديروا هنايا؟ كنلعبوا. ها كنلعبوا. كي جاتكم الخرجه؟ زوينه. وانت ايمن عجبتك الخرجه؟ يلا زيدوا، حنا غاديين طالعين، مازال غاديين للوسام. يلا سيروا لعبوا مع روتاتكم. ها هما كيجريو الدراري، عاجبهم الحال. هانتوما كما كتشوفوا، هانتوما كما كتشوفوا الغابه راه هي، ماشي اللي مشينا لها داك النهار، غابه اخرى. ان شاء الله غندير لكم فيها فيديو ان شاء الله باذن الله مره اخرى في خرجه ان شاء الله وحده اخرى. المهم فيما كنمشي نتسارى في شي بلاصه راه كنديكم معايا باش تساراو معانا، ما كنبخلش عليكم. جاك ثقيل سكينه. يلا طلعوا، يلا سيروا. عطيه المونيا. ها انتما كيلعبوا كيجريو. شكرا عطاوني وريضات. شكرا. ياس ايوا ان شاء الله باذن الله. الدنيا كما كتشوفوا زوينه، خضراء وزوينه بزاف الطبيعه. ان شاء الله كنطلبوا حاجه وحده ان شاء الله كنطلبوا ان شاء الله حاجه وحده، الشتيوه ان شاء الله باذن الله. ندعو الله سبحانه وتعالى باش يعطينا الشتيوه ان شاء الله يا ربي. بغينا الشتيوه، بغينا الدنيا تسقى باش الخير يكثر، وان شاء الله العام باش يجي زين تبارك الله ان شاء الله يا ربي. عرفت مال هاد البنت مسكينه؟ مال هاد البنت مسكينه؟ شوفوها مالها مسكينه، مالها مسكينه، مالها؟ خويو عليها الماء، خويو عليها الماء. اخوي عليها التراب. لا خويو عليها الماء. صاب يا
هانتوما كما كتشوفوا احنا غاديين غنمشيو واحد البلايصه زوينه عاوتاني وغادا نوريوكم ان شاء الله. نجلسوا عاوتاني نديرو تما كاسكروت. اليوم دينا شي حاجه بسيطه. نتوما نعستوا والله. شكرا يا حبيبه. شكرا. نعستوا سخفتوا. غنخويو عليكم الماء. جيبوا الماء جيبوا الماء جيبوا. ها واحد الفراوه ها واحد الفراوه ها هو سدوا طبيعة. يا الطبيعة احنا قرابين نوصلوا للبحر. غنبقاو معاكم المتابعين والمشاهدين حتى تذوقوا معنا كاسكروت. اليوم جبنا عطا تشموا الرائحة ديال البحر والورد والهواء الطلق. الهواء النقي والطلق. يا سلام. ما كرهناكمش تكونوا معنا وجيو عندنا. مرحبا بكم. بقناة كيتسناكم. واه حراميات. ها هي هذه الرومبوا طريق ديال البحر. ها هي وهذيك الغابه اللي قلت لكم ان شاء الله مره اخرى ندير لكم فيديو تما في وسط الغابه ان شاء الله باذن الله. راه هي يلا دابا غادا نوجدوا الكاسكروت. يلا وجدوا. احنا حطينا الكوتي دابا. احنا حطينا الكوتي مع سنان قلخات. حطينا الكوتي غادي ناكلو. شنو حطينا؟ حطينا رايبي الليمون والليمون والقرص والشفنج والكرواسه. الكرواسه اللي كيقولوا لها السبدي. ومرحبا بكم اجيو ديروا معنا الكوتي. رايبي قلناها. مرحبا بكم اجيو تاكلوا معنا. يلا بسم الله. ما جبناش هاد المره اتاي وما جبناش القهوه. درنا كاسكروت بسيط ماشي بحال داك النهار درنا اتاي ودرنا القهوه. يلا اجيو مرحبا بكم. يلا بسم الله بسم الله. بسم الله. يلا هزوا كلوا. بسم الله. هاكو يا المشاهدين وذوقوهم. تفضلوا. ها الوليدات كياكلوا بصحتكم وراحتكم. الله يعطيكم الصحة. الصحة والراحة. وحنا غادا نجلسوا ناكلوا. عجبتكم الخرجة بزاف ولا شوية؟ بزاف. ايوا مزيان. ايوا بصحتكم. قول اسمع. قول اسمع قول بزاف. اشبع. يلا أقول اسمع. اكل اسمع. اكل اشبع. اسمع. يلا بصحتكم. دابا كملنا كاسكروت ديالنا. دابا غادي نغنيو لكم واحد النشيد نتمنى يعجبكم. يلا مبيت الأحرار مشرق الأنوار منتدى السؤدد وحماه. منتدى وحماه. عشت في الأوطان لعلا عنوان. ماء كل جسد ذكرى كل لسان. بالروح بالجسد هب الفتى هب لدى في فمي وفي دمها وكتر مرمرا. إخوتي هيا للعلا سعيا. نشهد الدنيا أن هنا نحيا بشعار الله الوطن الملك. حنا دابا غادي نمشيو وكنعتذروا منكم حيت ما قديناش نمشيو دابا البحر حيت بعيد شويه ودابا طاح الظلام. بعيد وطاح الظلام ما قدروش نكملوا الفيديو. خصنا دابا نرجعوا للدار. وكنتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو. ديروا لايك وابوني وفعلوا الجرس وبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم والاحباب والاصدقاء ديالكم. وما تنساوناش راه ما كنساوكمش. وبسلامه عليكم. لايك يلا بسلامه.